بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام المسجد الأقصى سبحان الذي وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والسماء رفعها ووضع الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
صدق الله العظيم.